الغزالات، اش اخباركم؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. Alors البنات، اليوم اختي كيف ما كتشوف اختي في العنوان، اليوم اختي العناية بالبشره، العناية بالذات. كنقول اختي شوية الله شوية العبد ضروري يا اختي. كتشقاي نهار كامل اختي في تماره، نهار كامل وانت مقابله الوليدات، ولكن اختي ما تنسيش راسك، ما تهمليش راسك اختي. الراجل ما كيشوفش اختي الشقة وكيشوف الروينه وكيشوف الحكان وكيشوف النقا وكيشوف هذا، راه ضروري كيشوف الذات ديالك هي الاولى وكيشوف وجهك كيفاش داير وهذا. المهم اليوم البنات غادي ندير لكم واحد الوصفات اللي زوين وفعالين، وكنت كنجربهم كيعطوني نتيجة غزاله. قلت لكم داك الخطرة اي حاجة قديمة كنستعملها وكانت كتعطيني نتيجة واو، غادي نجربها معكم، غادي نقولها معكم ان شاء الله. وكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات ديالي، وباش ما كان جربتهم وعجبكم الغزالة ديالي كتبوا لي في les commentaires ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les j'aime ديالكم و les commentaires. اي حاجة قلتوها لي راني كنقراها الغزالات ديالي. وندخلوا البنات la vidéo نيشان. المهم غزالات ديالي، اول حاجة غادي نديرو باش غادي نقيو البشرة ديالنا وغادي ننظفوا هذا. انا البنات مشيت لل parapharmacie، شنو خديت؟ خديت هاد المزيل، مزيل ديال الشعر، كريم مزيل الشعر. هذا واعر البنات، كنقول لكم البنات بحال دابا انا البشرة ديالي البنات حساسة، ما كنقدرش نحيد duvet بالخيط، ما كنقدرش نحيدو ب la cire، يعني هادشي interdit، يعني ما كنقدرش بصفة نهائية. في العرس ديالي البنات درت la cire وهذا، ولكن دار لي الحبوب من بعد صغير هكا هنايا. المهم البشرة ديالي sensible ما كنقدرش عليه. فانا شنو البنات جربت بزاف ديال المنزل ديال الشعر، عند الماكياج، عند هذا، كتشوف شي حاجة في الانستغرام كناخذها، ولكن الغزالات ديالي ما نكذبش عليكم ضروري كيخلي لكم واحد، انا كنت كيخلي بحال كنضبر، بحال كتضبري في الحمام بحال هكاك الغزالات. حتى البنات خديت هذا في parapharmacie، واعر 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 شي حاجة بزاف. هذا البنات شنو كندير ليه انا؟ المهم غزاله ديالي سمحوا لي جات عندي بنتي. غادي ندير البنات هاد اول بنات كيفاش كيكون بهذا الشكل هذا تيب. هذا البنات راه كيدار الابطن، كيدار الايدين هكا، وكيدار الوجه. انا شنو كندير الغزالات ديالي؟ يعني كندير ماسك هكا كامل البصله اللي كتكون عندي فيها الزغب، وكنخليها البنات على حساب. انا البنات الزغب ديالي، الزغبه ديالي قاصحة شوية ديال الشعر ولا الايدين ولا هذا حرشه، يعني البنات كنديرو كنخليوه واحد شوية، كنخليوه واحد 5 دقائق وكندير غير هكا. ما بغيتش انا غادي نحلها معكم، غادي نحلها، غادي ندير البنات هكا دوغي. ندير هاد البلاصة هي الاولى، يلا البنات علاش 15 مشينا نتحيدو. الموديل ديالي هذيك كدير كندير فيها واحد كدير فيها 35 درهم، ملي كيطابيوها بحال هكا في بلاكيس كتطلع 20 درهم. انا خرجت 25، يعني كنخدم 20 درهم، وفي اي بلاكه كنخدم 20 درهم. هنايا في الدروه الغزالة ديالي مشيت نخدم بها 25 درهم، كنخدم 20، قالت لي راه تزاد شوية زادوا فيها، ماشي مشكل، فرق 5 درهم وهي زوينة وما كتجرحش بلاد الوجه. فرق 5 درهم البنات وما كتقدرش كتحميها، ولا تكوني معوضه، تكوني يعني واقفة عليها غادي ديريها وتخرجي ولا غادي ما كاينش حتى شي حاجة. انا باش نكمل ونرجع لكم. المهم بنات انا رجعت لكم بعد ما دازت 8 دقائق. شوفوا الغزالة ديالي اكيد يشرب لكم في البشرة ديالكم. انا الشعر ديالي غنمسح قدامكم باش تخرج وهو طالع لكم الطبق. هانتوما البنات شنو الاضاءة شي ولات كيفاش كيبان لكم؟ راه البنات كيولى بحال الوسخ كيتحيد حاجاكم. هانتوما هنا الغزالة ديالي جيت باش نغسل البنات الوجه ديالي. المهم الغزالة ديالي انا هذا هو اللي كنستعمل ديال La Roche-Posay، غزال البنات، هذا الحجم الكبير. كنت خديته من para كان شي 160 درهم، شي 3200. وهنايا البنات رانا درت البنات le gel باش انا رجعت لكم غزاله ديالي. المهم صراحة هذا كيعطي واحد la brillance في الوجه، هاد الصابون زوين البنات بزاف، ما كنحس ملي كنديرو البنات كنحس بوجهي خفيف بزاف. هنايا الغزالات ديالي، هنايا البنات شنو درت؟ درت ال gommage ديال القهوة، زوين بزاف بزاف بزاف. فيها البنات القهوة، ماشي القهوة بلا سريع الذوب، القهوة اللي كان معطره اللي كنطبخوها، وفيه سكر سنيده، وفيه زيت زيتون. انا زيد عليه زيت اللوز. بزيت اللوز غزال للبشره البنات. المهم اي زيوت عندكم ممكن ديروا، حيت هذا gommage وغيغدي لينا البشرة، يعني ما غتبقاش لينا هذا. شوفوا البنات يعني راه الوجه ما كيبقاش، عرفتي البنات هذاك الزغب راه كيدير واحد الاسمرار في الوجه بزاف. هانتوما الغزالات. المهم غزالات ديالي، دابا البنات جيت غادي نوريكم هذا السيروم ديال حامض الهيرونيك. هذه البنات la marque ديالي نعمه bio. هذا السيروم البنات خطير بزاف، كيرفع هاد الخدود اللي عنده التجاعيد، الانكماش بين العينين، وهاد البلاصة ديال الجبهة وحتى بلاصة ديال الفم. راه زوين بنات، انا كيغدي ليا البشرة ديالي وكيخليها، يعني انا الوجه ديالي ناشف الغزالات صافي البنات، كيخلي ليا الوجه ديالي لامع وكيغدي الليل كامل، يعني كيعطي واحد اللمعان اللي غزال وزوين بزاف. المهم بنات انا كنبقى ندير بحال هكا واحد المساج، اولا البنات كناخذ هذا، كناخذ البنات هذيك الجراره، البنات اللي ما كيعرفوش يديروا المساج، هاد الجراره كتكون ديال الرخامه زوينة، كتبقى ندير هكا، يعني كنبقى خدامه بها البنات هكا باش كتعطيني واحد الدورة الدموية في البشرة ديالي وكتغذي البشرة ديالي. المهم هذا السيروم راه غزال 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 بزاف البنات، راني دايرة في les stories ديالي البنات، موارد الخدود والشفايف، دايرة الزيت البنات ديال الشعر، ديال تطويل الشعر، دايرة البنات حتى الكريم ديال اللبان ديال الذكر، خاص بالكلف. المهم غزالات ديالي كنبقى ندير هكا هاد المساج هكا عشوائي، مهم غير باش تدور ليا الدورة الدموية في وجهي صافي الغزالات ديالي. دابا البنات غادي ندوز معاكم المورد الخدود والشفايف. شوفوا البنات وجهي كيعطي واحد الاشراقه غزاله واعرة. هذا البنات هذا هو مورد الخدود والشفايف. هذا البنات كيدار الحنيكات وكيدار الفم، هكا كديريه البنات في الصباح اولا في هذا، يعني كيورد لك الفم ديالك. راه البنات فيه الزيت ديال الروح، الزيت الروح ديال الزيت ديال الورد، يعني البنات راه كيخلي لك الفم ديالك رطب بزاف وكيعطيك هذيك اللون في الفم ديالك زوين البنات وطبيعي، ما كيعطيكش داك اللون الاحمر بزاف. انا اختاريت هذا اللون هذا اللي كيكون غزال بزاف صافي البنات. وكندير هكا في حنيكات ديالي، يعني كيدير ليا داك التوريد كيجي طبيعي وكيجي غزال البنات، وكيبقى معاك 24 ساعة صافي البنات. هذا هو الروتين اللي كندير هكا في الليل، كيكون طبيعي وزوين وكيبقى الرشاقه في هذا في الوجه ديالك صافي الغزالات ديالي. كيف ما كتشوفوا هذا البنات الكريم اللي ذكرت معكم في الفيديو السابق. البنات انا حيت درت السيروم غادي نخلي واحد الساعة تقريبا بين ما تعشيت البنات نغسل وجهي، وهذه كنبات بها البنات، هذه كنبات بها بالليل. الصباح ثاني كنفيق كنغسل وجهي كنديرها، يعني ماشي مشكل الا خرجت بها، حيت هي فيها واحد النسبة ديال الاشعة الشمس كتحمي منها. هادشي اللي كان غزاله ديالي. كنتمنى هاد la vidéo ديالي ان يكون نال الاعجاب ديالكم وعجبكم واستمتعتوا معايا اختي. وبغيتك لاله ملي تجي تشوف هاد la vidéo تحمسي ليا وتنوضي وتجربي اختي هاد الوصفات. وهذا ما درناش شي وصفات اللي صعيبين، ما درناش هذا، ماشي بالضرورة ان يكون عندك البنات المنتجات ديالي. هاد المنتجات كنقولوا للناس، يعني بحال دابا هاد الغزالة ديالي كيكون خاص ضروري الغزالة ديالي في اي كتوردي بين الخدود ديالك الفم ديالك. هذا انا درت غير النسبة اللي قليله البنات. هذا بالنسبة للبنات اللي فوق 30 والعيالات الكبار اللي عندهم الكيماش كيصلح ليهم. وهذاك الزيت الغزالة ديالي غنجربو معكم شي روتين اخر ان شاء الله ونوريه لكم. راه قرعه فيها 100 مليلتر، زوينة. وهذا l'emballage ديالها كحل، يعني حيت الدواء البنات ديال الشعر هذا كيبغي شي حاجة اللي تكون مظلمة كيزيد يعطي الفعالية ديالو. وصافي الغزالات ديالي باش تحيدوا العكز شوية اختي، دوري براسك وتهلاي في راسك وعلاش لا. وباقي ان شاء الله فيديوهات الا كان كيعجبوكم بحال هاد la فيديوهات اللي فيهم العناية بالبشره وهذا. كتبوا لي في les commentaires ان شاء الله، وغادي نتحمس معكم وغادي نعطيكم بزاف ديال الوصفات اللي غادي يصلحوا لكم الغزالات ديالي. وكنقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله.